السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. في هذا الفيديو غادي نحاولوا نشرحوا لا بروسيدور فيزا. شنو هما الوثائق الضروريين والمهمين للفيزا إيتيديو كطالب. فبالضروري انه كاين بعض الوثائق اللي لابد انه تكون في الدوسي، اضافه الى الوثائق اللي هم فاكولتاتيف واختياريه وواحد يعني ماشي بالضروري انه بعض الوثائق غادي نحاولوا نشرحوهم، وكاين بعض الوثائق اللي غادي غير ندوزو عليهم وغادي نحاولوا نطرقوا ليهم يعني بشكل يعني قصير ونشرحوهم، ومن بعد غيكونوا فيديوهات اخرى اللي غادي تشرحهم مزيان الى اخره. مهم هاد الدوكيومون هذا غادي نحاول نخلي لكم اللين ديالو في الديسكريبسيون. هذا يعني وثيقة رسمية. المهم هنا كيقول لك يعني الى اخره. قبل ما دير مثلا اي الملف ديالك، قبل ما تحط الملف ديالك عند تيليس كونتاكت يعني تدفع الفيزا، فبالضروري انه يجب التاكد من ان يعني بلا ساليت يعني بروسيدور دو كومبيس فرانس كامله que vos démarches auprès de Campus France sont terminées. هنايا كاين كذلك tous les documents en langue étrangère، يعني هنايا الترجمة. فبالضروري جميع الوثائق باللغات الأجنبية خاصها تكون مصحوبة بالترجمة ديالها الرسمية باللغة الفرنسية. كيقولوا لك بلي الدوسي ديالك خاصو يكون يعني مرتب على حساب هاد القائمة هادي، وجميع الوثائق خاص يعني تكون عندها فوتوكوبي فورم A4. فبالضروري انهم اللي كنكمل. المهم هنايا كندوزو الفورميلير واللي هي ضروري يعني تكون هادي يعني لائحة من الوثائق الضروريين. هنا كيقول لك ان فورميلير دو دوموند دو فيزا، وهي يعني واحد الوثيقة اللي كتعمر على حساب الدوموند ديال الفيزا، كتعمر من الموقع الرسمي ديال فرانس فيزاس. نحاول نخلي لكم اللين في الديسكريبسيون، وغادي نحاول ندير فيديوهات يعني غادي نشرح فيها هادي فورميلير دو دوموند فيزا وكيفاش كتعمر. دو فوتو، هنا الوثائق جوج تصاور خاصة بفيزا ديال فرنسا. هنايا كاين فيش دو رونسينيون، هذه فيش دو رونسينيومون غادي نحاول نخلي لكم اللين ديالها كذلك اسفل الفيديو. هنايا كاين دوموند داتيستاسيون او اف اي، هذه كذلك خاصها تعمر. المهم هاد الفيش دو رونسينيومون كتكون يعني بحال وثيقة كتشرح فيها يعني واش نتا بورسية ولا عندك شنو هما لي كارون ديالك الى اخره، وشحال الغوفوني ديالهم الى اخره. هنايا الريزورس كيقول لك يعني الا انت سي فوزيتي بورسية، يعني الا انت عندك المنحة attestation de versement d'une bourse du gouvernement avec le monde. هنا شهادة ديال التحويل ديال المنحة. si votre garant réside au Maroc، هنا للناس اللي الكارون ديالهم كاين في المغرب. l'attestation de prise en charge، هذه وثيقة كتعمر يعني وثيقة نقدر نقول التحمل المادي ولا معرفتش، المهم بلي يعني هاد الشخص هذا غادي يتكفل بيك ماديا. اتيستاسيون بانكير، المهم هذه غادي نحاول نشرحها كذلك في الفيديوهات الجايين. اتيستاسيون بانكير دي ديبو دان اوردر دو ترانسفير، هذا كيهضر على البلوكاج ديال 85,000 درهم. الناس غادي يديروا البلوكاج. هذه بطاقة الهوية ديال الكارون. l'attestation de lien de parenté avec votre garant، هنا هاد الوثيقة كتثبت يعني العلاقة ديالك مع الكارون، واش من العائلة ديالك شكون إلى آخره. هادي كذلك كتعمر، كتكون واحد ليكزومبل، كاين لي زيكزامبل في الانترنت. المهم من بعد غادي نحاول نشرحوها حتى هي. هنايا إلا كاين الكارون ديالكم سالاري، المهم هادو هما الوثائق ضروريين. هنا إلا كان الكارون كوميرسون يعني التجارة، تاجر في الروجيستر دي كوميرس، ديرني افي دو باتونت. هاد الوثيقة بالضبط
يعني بزاف ديال الناس ما كيلقاوهاش. وهادي يعني غادي نحاول ندير واحد الفيديو تاعي وغادي نشرح يعني كيفاش نحلو المشكل ديالها، ونشرحو يعني شكون هي بالضبط أصلا هاد لا فيديو باتونت إلى آخره. أنا إلا كان الكارون غوتريتي، هنا إلا كان الكارون يعني كاين في فرنسا، بالضروري مثلا إلا كان الكارون كوميرسون في فرنسا تحاول يعني تشوف يعني إلا كاين شي حاجة ناقصة من هنا تزيدها. المهم لاتيستاسيون دو بريز اون شارج، هنا ما كايناش يعني غادي ديرها بيس ديدونتيتي، لاتيستاسيون دو لين دو بارونتي إلى آخره. هنايا لوتوفينونسمون، الناس اللي غادي يديرو لوتوفينونسمون و حتى هنايا كيهضرولك أسيدي على البلوكاج. هنايا لوتوفينونسمون هو كدير البلوكاج في الكونت ديالك في الحساب ديالك، ولكن هنا كاين واحد، هنا كدير البلوكاج في الكونت ديال الكارون ديالك. المهم هنايا الدوسي بيداغوجيك. الدوسي بيداغوجيك هو الدوسي يعني البيداغوجي اللي كيهتم بالملف ديالك الدراسي، فيه لاتيستاسيون دانسكريبسيون بريز انسكريبسيون دان ليتابليسمون بلا بلا بلا. هنا كيقصدو بها الناس ديال كومبيوس فرانس كيقصدو بها لاكورد بريالابل دانسكريبسيون، الناس يعني اللي دافعين بيبليك لاكورد بريالابل دانسكريبسيون. الناس اللي عندهم بريفي فخصهم لاكورد بريالابل دانسكريبسيون زائد البريز انسكريبسيون اللي كتعطي ليهم هاديك ليكول بريفي غيقراو فيها. هنايا الدبلوم ديال البكالوريا، البيلتان سكولير، هنايا من طرون كومان غيخصوكم من طرون كومان بروميير اني باك دوزيام اني باك الناس اللي عندهم البكالوريا الى اخره. تو لي ديرني دبلوم زوبتاني، جميع الدبلومات اللي جديدو مؤخرا دي سي اف ولا الضال. هنايا الملف الخاص بالهوية، كاين فوتوكوبي ديال الباسبور من باج 1 لباج 6، خاص تكون يعني الصلاحية ديالها ماشي قل من عام. كوبي المهم إلا كنت سابقا شديتي شي فيزا خاصك الكوبي ديال الفيزا، كوبي ديال لاكارت ناسيونال. المهم هاد الوثيقة هادي ديال لاتيستاسيون دو بريزون شارج اللي كيعمرها الكا وكيسيني عليها الكا، وهادي بالضروري خاصها تكون اوريجينال. المهم هادي من بعد غادي نطرقو معاها للشرح بالتفصيل. هنايا كيعطيوك اكزومبل لاتيستاسيون دو بلوكاج، يعني فاش كديروا البلوكاج كيفاش خاصها تكون، يعني على حساب كيما بغاو هما اكزومبل. المهم في هذا الفيديو هذا كنتمنى يعني يكون هذا الشيء نفعكم، واخا هذا الشيء شي حاجه قليله وصافي حيت حاولنا نشرحوا فيهم بعد غير داك الشيء يعني الضروري والضروري والقليل اللي خاصو يكون في الدوس. كاين شي حوايج بزاف خاصهم يضافوا في الدوس. اللي عنده اي تساؤل اي سؤال مرحبا به في الانستغرام ولا تعليق يسولنا مرحبا به، وما تنساوش ديروا لنا الدعم المهم لايك اشتراك في القناة باش توصلوا بالجديد ان شاء الله. الى هنا، بسلام عليكم. من جميع الوثائق خاص